نبرة صوت ضيفي دلوقتي بتتغير كل شوية، حنجرته مرنة لدرجة تقليد عدد كبير من الأصوات، وفي كل مرة تحس إنك سامع صوت مختلف، أو بمعنى أصح سامع الصوت اللي انت عارفه وحافظه. مقطع فيديو صغير قلد فيه ضيفي محمود فضل صوت المؤذنين، عمل بروباجندا كبيرة ووصل ل 13 مليون مشاهدة في أيام معدودة، عشان يبقى محمود فضل أشهر مقلد لأصوات المؤذنين والمشايخ. برحب بيك يا محمود. اهلا وسهلا بيك. منور بروباجندا. الله يخليك. امتى بقى اكتشفت موهبتك دي في انك تقلد الأصوات، وانك تبقى قارئ وتبقى كمان يعني مش قارئ وبس، وكمان بتقدم ابتهالات؟ والله اولا انا مبسوط معاكي النهارده. منورنا. الله يسعدك. هي جت طريقه التقليد عن عمدي، يعني كنت بحاول ان انا اسمع كتير للقراء والمشايخ والحب في المؤذنين، وان انا حلمي اكون مؤذن في الحرم. فمع الوقت حبيت ان انا اقلدهم مره ورا الثانيه ورا الثانيه بالسماع، خليت بقي يقول انت اكيد صوتك في البدايه كان حلو، واكتشفت ان هو حلو، يعني بالزبط. حد من اهلك من بالزبط. مدرسينك في المدرسه؟ بالظبط، في الاذاعه المدرسيه، وبعد كده حفلات في الريس وكذا حفلات عملتها. فبعد كده بدات اقف على رجلي واعمل الحلقات واعمل قنوات. وعملت قناه على اليوتيوب، وبدات اطلع على التلفزيون. فالموضوع بدا معايا جد لحد ما بدات اسمع اكتر واكتر واكتر، واتمكن من تقليد القراء. يعني انت بدات بالابتهالات او بالاغاني بالابتهالات قبل التقليد؟ بالظبط. اه الابتهالات، وبعد كده بدات في القران بقى والتقليد. طب امتى بقى بدات تقلد او تقدم حاجات على السوشيال ميديا وبدات تسمع؟ من سنتين بالظبط. من سنتين. كانت ايه الحاجه دي اللي بدات تسمع معاك؟ برضه تقليد. تقليد برضه. يعني الابتهالات ما تسمعتش لا لا منك لا لا قد التقليد؟ لا، هو التقليد اللي كان بيخلي الناس تسمع، عشان حاسه ان في حاجه مميزه انا بعملها، فعشان كده. احنا النهارده معاك هنسمع الحاجتين، هنسمع محمود اللي بيقدم ابتهالات طبعا وصوته الرائع، وهنسمع محمود اللي بيقلد الاصوات بتاعه المؤذنين والمشايخ. انا سمعت اللي انت قدمته للحرم، حسيت ان انا جوه الحرم. الله يسعدك بجد. الله يسعدك. تحب تقدم معانا ايه النهارده؟ محمود المقلد الاصوات ولا اللي بيقدم ابتهالات؟ نعمل التقليد الاول. التقليد الاول؟ خلاص ورينا. عايز اعيش جو الحرم، ومشاهدينا كمان يعيشوا معانا جو الحرم. اكيد ان شاء الله. اتفضل. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. السديس. استووا أقيموا صفوفكم، تراصوا وتراحموا. الله أكبر الله أكبر. شيخ علي جابر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين. الدوسري. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المعقلين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تكبيرات العيد. عشتنا جو الحرم. الله يخليك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله عليك. الله يخليك بجد ميرسي ان انت بقى عشتنا جو الحرم. انا عن نفسي بقالي زمان ما رحتش عملت عمره، في ناس كتير لسه يعني عشان العمره ما اتفتحتش في السعوديه مشتاقه للجو ده، جو العمره بقى والحرم واصوات المقرئين العظام وتكبيرات الحرم الجميله. قول لي بقى يا محمود، انت ازاي بتعرف تجيب طبقه صوت كل مقرئ؟ يعني عرفت ازاي كل مقرئ ليه اللون بتاعه؟ بالمداومه على السماع، وبسمع كتير وطبعا الودن اي حاجه بتسمعها بتقولها. يعني الودن لما بتسمع حاجه باستمرار بتحفظها وبتقولها. فانا دايما بسمع لده وبسمع لده وبسمع لده. انا يعني بتسمع لهم كتير وبعدين تقلد؟ بالظبط، بسمع كتير جدا ولازم اتمكن من كل حركه في المقام بتاعه وفي طبقه الصوت بتاعته عشان اقدر اقلده. لان فعلا كل مقرئ يعني ليه اللون بتاعه، ليه الطريقه بتاعته. يعني زي ما بيقولوا بالمثل الشعبي كل شيخ وليه طريقه. يعني بالظبط. اقرب قارئ لقلبك بتحس كده وانت بتقرا له ان انت حابب الطريقه بتاعته، ان هي دي الطريقه القريبه من قلبك. نعينة شيخ نعينة. انت قلدته في قلدته. طب قول لي بقى محمود، انت ليك برضو في موضوع الابتهالات والتواشيح. مين مدرستك في الشيوخ اللي بيحبوا يعملوا ابتهالات؟ نقشبندي مين بالظبط؟ قول لي. طبعا نقشبندي اشهرهم، شيخ نصر الدين طوبار، وبعد كده الشيخ محمد عمران. هم دول اكتر ناس مدرستك؟ اكتر ناس بحب اسمع لهم. واتعلمت منهم ومشيت على المدرسه بتاعتهم. سمعنا حاجه بقى، يعني اكيد مشاهدينا عايزين يسمعوا محمود وما بيسمعوك كتير وانت بتقلد وكده على صفحتك. عايزينهم بقى يسمعوا محمود اللي بيقدم احلى ابتهالات. سمعنا. فكم لله من لطف خفي، فكم لله من لطف خفي يدك خفاه عن فهم الذكي، وكم يسر أتى من بعد عسر، وكم يسر أتى من بعد عسر، وكم يسر أتى من بعد عسر.
فرج كربة القلب الشجي وكم أمر تساء به صباحا وكم أمر تساء به صباحا وتأتيك المسرة بالعشي إذا ضاقت بك الأحوال يوما إذا ضاقت بك الأحوال يوما فثق بالواحد الفرد العلي. نعم بالله، تثق بالواحد الفرد العلي. صح. جميلة يا محمود، جميلة قوي قوي بجد. الله يخليك. قول لي يا محمود، انت حابب نفسك فيه اكتر في التقليد ولا في الابتهالات؟ يعني ايه الحاجة اللي انت بتلاقي نفسك فيها حاسس ان ده محمود؟ في الابتهالات عشان بقول الحاجة بصوتي وبشخصيتي، والافضل طبعا ان انا ما اقلدش، الافضل ان انا اطور من شخصيتي، تكون انت نفسك بالظبط، تكون محمود بالظبط، اطور من نفسي واطور من مستوايا، ما افضلش اقلد، لان انا لو فضلت اقلد يبقى انا كده نسخة، والنسخة مدى الوقت بتتحرق. لازم يكون شخص حد يقلدني، مش انا اقلد حد. الله عليك، حلو قوي. ان شاء الله هيجي اليوم اللي فيه ناس تانية هتقلد القارئ محمود فضل والمنشد محمود فضل ان شاء الله. قول لي يا محمود، ايه احلامك وايه طموحاتك؟ انا عارفه ان انت بدات تدخل في الاوبرا دلوقتي، بتتدرب هناك. انا درست في الاوبرا 6 سنين. درست في الاوبرا 6 سنين؟ درست فتره كبيره. مع درست دكتور هناك يعني. درست مع دكتور محمد عبد الستار. احلامي طبعا ليا حلم وهدف. الحلم هو الوحيد ان انا نفسي اكون مؤذن في الحرم. هدفي ان انا اوصل رساله للشباب ان مش كل حد يعني في سننا لازم يسمع مهرجانات او لازم يسمع حاجات تغضب ربنا او تعمل حاجات تبوظ سمعة شبابنا او تلوث نظرة العالم والاجانب للمصريين او للشباب المصري. عايز اقول لهم ان في ناس حلوه وفي مواهب حلوه، وكل واحد فينا فيه موهبه، بس محتاج ان حد ينميها له، محتاج ان حد يساعده ويقف جنبه. اسعى ورا حلمك او اسعى ورا هدفك علشان توصل له. وطول ما انت من غير هدف فعمرك ما هيكون ليك مكانه بين الناس. الانسان من غير حلم ومن غير هدف زي الليل من غير نهار. فلازم كل واحد فينا يكون ليه حلم وليه هدف علشان يطلع عليه النهار ويطلع عليه النور ويشوف المستقبل ويشوف الحياة بعينه، والناس تحترمه والناس تحطه في مكان عالي. والله يا محمود، أنا اللي عاجبني فيك عارف إيه؟ إن رغم إن صوتك حلو وعندك قبول وعندك جمهورك، إلا إنك أنت برضو ما انساقتش ورا اللي بيحصل الأيام دي في تميز. أيوه. أنت ليك بقى الحتة بتاعتك اللي بتحاول تقدم بيها الحاجة اللي ترضيك، يعني ترضيك داخليا عن نفسك بالظبط، وترضي الناس عنك ترضي ربنا قبل كل حاجه، وترضي ربنا قبل الكل بالظبط. طب عايزه بقى اخر سؤال قبل ما اختم معاك. اتفضلي. لو ربنا كتب لك وبقيت محمود فضل مؤذن في الحرم، طبعا انت بتقول دي الامنيه بتاعتك، هتأذن ازاي في الحرم باسلوب محمود فضل مش باسلوب حد من المؤذنين؟ ايوه عايزين الشيخ محمود فضل. هنختم بقى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
ده الطريقه. ما شاء الله عليك الله يا يسعدك محمود، يا رب. نموذج مشرف لشاب مصري صاحب موهبة. بشكرك يا محمود على تواجدك معنا انا النهارده. بشكرك، شكرا، ربنا يخليك. مصر ولادة وهتفضل دايما ولادة في كل وقت وفي كل زمان.